السلام عليكم، معكم الدكتورة ليلى التازي الداودي. الاختصاص ديالي هما امراض الحساسيه، الحساسية ديال الدراري الصغار وديال الدراري الكبار. Alors السؤال اللي كيطرحوه لي بزاف هو aussi ملي كيخلق le bébé فوقاش غنبداو ندخلو les différents aliments، d'accord؟ فوقاش غيبدا ياكل حاجة اخرى من غير الحليب؟ Alors خاصكم تعرفوه باش تفهموا شوية بانه قبل، ملي بديت انا الاختصاص ديالي هذه 25 عام، ملي بديت كانوا تيقولوا بانه la diversification alimentaire غادي تبدا من 6 شهور الفوق، وكنا تنقولوا بانه كثير شي هذوك الدراري اللي يمكن يكون عندهم un risque ديال الحساسيه، عندنا واحد l'ordre، واحد النموذج اللي غادي نبقاو نتبعوه، كل حاجة بوحدها. وكانوا تيقولوا البيض ما غندخلوه تيدير عام، والحوت ما غندخلوه تيدير عام، les fruits بحال la fraise وداكشي تيدير عام. هادشي كله تبدل هادي سنين. دابا كانوا دروس درسوا، les études داروا، ورجعنا لواحد الحاجة اللي هي finalement assez simple، بسيطه. شنو هو؟ من الاول ديال 5 شهور، ياك، حتى ل 11 شهر. donc في الاول ديال 5 شهور حتى ل 11 شهر غنبداو ندخلوا شوية بشوية الماكله، ماشي بواحد l'ordre اللي هو établi. غندخلوا الماكلة كيف ما جات شوية بشويه، ولكن من 5 شهور حتى ل 11 شهر خاصنا نكونوا دخلنا المواد الغذائية كلها اللي حنا مسانسين تناكلوها في la culture ديالنا، d'accord؟ C'est-à-dire que تنضحك ديما مع les mamans، تنقول لهم كعب غزال وغريبة حتى هو خصو يدخل قبل من 11 شهر، d'accord؟ علاش؟ Parce que هذيك la fenêtre من 5 mois حتى ل 11 mois هو فاش تيكون le système immunitaire digestif تيكون واجد باش يقدر يتقبل هادوك les allergènes كلهم. وكل ما دخلناهم donc بكري، كل ما هذيك la fenêtre de tir اللي عندنا غادي تصلح لنا باش نقدروا ندخلوا كل شيء وما ناخذوش داك le risque باش تطور حساسية من بعد. وحاجه اخرى اللي هي مزيانه بزاف، ودابا كاع الدول الاجنبية كيديروا des études باش يقدروا يدخلوا هادشي، ولكن حنا عندنا في التقاليد ديالنا المراة ملي كتكون حامله، ملي كتولد، شنو كنجبروا عند راسها؟ شنو كتهدي للناس اللي كيجيو؟ سلو. شنو كاين في قلب سلو؟ C'est un mélange de fruits à coque. وكانت كترضع ولا ما كانش مهم، اللي غترضع هو راه احسن، parce que غادي دوز le bébé في الرضاعة هذيك la tolérance لداك les fruits à coque، d'accord؟ وداك الشيء علاش في المغرب الا جينا نديرو une étude اللي عندنا اقل وحدين اللي كي développer يو داك الحساسية ديال les fruits à coque اللي معروفة بزاف في اوروبا ديال l'arachide. علاش؟ حيت حنا كندخلوا داكشي très tôt، وحنا عندنا الدراري راه تيذوقوا معنا كلشي. كنعاود نقول للامهات عافاكم ما تخافوش، ما ديروش داكشي بزاف هكا carré. الله يخليكم، من 5 شهور حتى ل 11 شهر عطيو للدراري كلشي اللي حنا مولفين كناكلوه في التقاليد ديالنا، عطيو لهم باش تحميوهم من التطور ديال الحساسية alimentaire ديال الماكلة من بعد.